بسم الله بديت، وعلى النبي صليت، وعلى الصحابة رديت، وعيطت يا خالقي سلكني من الشدة والضيق. مساء الخير عليكم، مرحبا بكم معايا في قناة حلويات بعبو. ان شاء الله la vidéo تاع اليوم تسيبكم كامل بخير. ما يحلى الكلام الا بذكر النبي عليه الصلاة والسلام. على بالي راح تقولوا لي هذه غيبه وتوحشناك. انا نقول لكم انا تاني توحشتكم. نقول لكم بلي كانت عندي يعني غير ظروف، ويعني ظروف تاع فرح، الحمد لله. ان شاء الله ربي يفرح كل واحد ويهني كل واحد. انا نقول لكم الفرح اللي كان عندي، زوجت بنتي والحمد لله راهي كما قال في دويرتها، ربي يهنيها ان شاء الله ويهني كل واحد. وراني خليت لكم بعض المقتطفات اللي راح تشوفوهم ان شاء الله تاع العرس تاع بنتي اللي كنا نوجدوا فيهم، نحضروا فيهم كما نقولوا حنايا العادات والتقاليد الجزائريه. وبالمناسبة نحيي مدام داداح ونهنيها على وليدها يوسف اللي دخل القفص الذهبي، ربي يهنيه ان شاء الله، ونهنيو كامل من اللي راهم يعني مقبلين على الزواج واللي تزوجوا، ان شاء الله ربي يهنيهم. تاني تنقول لكم باللي يعني في عند مدام داداح شرفوني بزاف ناس تما اللي لقيتهم، منهم روح المائده، ميليسا كاهينه. alors واش ما نقول لكمش، يعني راحت معايا وجات معايا طريق كامل وهي تشجع فيا وتقول لي حفيظة يلا عاودي ولي، il est temps باش تعاودي تولي. يعني كامل اللي كانوا تما كامل يقولوا لي حفيظة عاودي ولي، وداروا لي ال courage وداروا لي القوه، والحمد لله ان شاء الله عوده موفقه. Donc نجوزو يعني ال principe تاعنا les muffins. كيما نقولوا راح نديرو فيديو شباب ان شاء الله، حاجة خفيفة كبداية ومازال الخير القدام. وصفات جد بسيطة، ولكن يعني في الأخير راح نتحصلوا على واحد الكاطو ولا موسكوتشو ما شاء الله. مادام رانا في الموسم تاع التشينا والقارص، راح ندير لكم موسكوتشو تاع التشينا. هنا عندي زوج حبات تاع ولاد الدجاج، نضيفو كالعادة نضيفو كاس تاع السكر. انا كلش على مرة، يعني كي نقول لكم كالعادة حاب نقول باش تفهموني. نزيد ندير نص كاس تاع زيت، هاوليك البنات. نزيد كاس حليب moins deux doigts، هاي ليك البنات، ها هو. نضيف قرصة تاع الملح، نخلط كلش هكذا بال fouet، حاجة خفيفة البنات. voilà هكذا البنات، juste باش يندمجوا المكونات مع بعض. دوكا نجيب الفرينة ديالي اللي كنت غربلتها من الفوق، نبدا بكاس الاولاني، يعني الكاس اللي كيلنا به هو اللي راح نكملوا به الفرينة. هذا الاول نضيف عليه زوج باكيات على levure، بسم الله. كيما راكم تشوفوا ونبدا نخلط بشوية. نزيد نضيف الكاس الثاني، بسم الله. درت زوج كيسان تاع فرينه. نخلطهم غير بشوية هكذا كيما راكم تشوفوا. حتى نتحصل على هذا الخليط هذا، ما هو ثقيل ما هو خفيف، كيما نديرو خبزه تاع المسكوتشو عادية. عندي ملعقة كبيرة تاع le zeste كيما راكم تشوفوا تاع البرتقال او التشينا. عندي حوالي نص فنجان تاع لاتاي عصير البرتقال. يعني هاد le jus هذا juste راح يعطينا le goût تاع البرتقال، هذا ما كان واحد تجي واحد البنه ما شاء الله. هايلك. هنا نكونوا سخنا ال four حوالي 10 minutes من قبل على درجة حرارة 150 160. Le temps de cuisson حتى يدي هذاك اللون الذهبي. هنا راني j'ai beurré le moule ديالي ب la farine والزبده كيما راكم تشوفوا هكذايا. بسم الله. دوك كامل نكبو هكذا كيما راكم تشوفوا ونطيبو على درجه حرارة 160، le temps de cuisson حتى يدي هذاك اللون الذهبي. دوكا ندوزو نديرو المربى تاعنا اللي راح نرافقو به المسكوتشو ديالنا. عندي زوج حبات تاع تشينا هما بقشورهم، يعني ما نحيت منهم والو، هما بقشورهم باللب ديالهم من الداخل. عندي كاس تاع سكر الحجم تاعو 120 مليلتر، هاوليك. بسم الله. نضيف عليه كاس تاع اتاي صغير تاع الماء. وهنا اللي يحب يضيف له pâte arôme تاع تشينا يضيف له، انا نحب نخليه غير هكذا ونديرو يغلي حوالي 10 دقائق. بعد ما جازو 10 دقائق دوكا ندوزو نرحيوهم. دوكا نضيف هذاك الماء اللي غلا فيه. شوفوا البنات تشينا كيفاش تطلق الماء، يعني غير هذاك الفنجان اللي درناه طلق لنا الله يبارك الماء بزياده. نعاود نغلق عليه ونرحيه. نعاود نرجعو في هذاك شوية تاع الماء اللي قعد كاسرونه اللي غلا فيها ونديرو يطيب حتى نتحصلوا على معجون ما شاء الله. دوكا ندوزو نديرو البغرير. البغرير تاع اليوم بزاف ساهل. نحكمو hachoir كيما هذا، يعني كاين اللي يديروه بال bras، كاين كل واحد كاش يديرو، ولكن هاد الطريقة هذه اسهل طريقه. حكمت زوج كيسان تاع الدقيق moyen. بسم الله. هذا الثالث. ندير فيه شوية تاع الملح، عندي مغرفه سكر صغيرة غبرة، مغرفه ونص صغيرة خميره الخبز، نزيد نضيف عليه كاس غير ربع تاع فرينه، حبه تاع ولاد الدجاج. بسم الله. نضيف عليه كاس الاولاني تاع الماء، نزيد كاس ثاني، ونزيد الكاس الثالث، يعني كلش على مرة. بسم الله. هذا الكاس الثالث. نزيد نضيف paquet خميره تاع الخبز، عفوا خميره تاع الحلويات، هاي ليك من وزن 10 غرام، يعني فيها 10 غرامات كيما راكم تشوفوا. ما درت والو. دوكا نغلق ال hachoir تاعي ونميكسي كلش. بعد ما تحصلت على هذا القوام هذا اللي راكم تشوفوا فيه، واش ندير؟ نزيد نضيف عليه نص كاس ماء دافي. ديما نخدمو يعني بالماء دافي. بسم الله. هكذا، ونعاود نخلطو البنات ونرجع لكم. بعد ما ميكسيتو كامل بال hachoir كيما راكم تشوفوا، يعني غير نقولوا اشيتو، يعني كسرت هذاك الدقيق ال moyen هذاك كسرتو غير بال hachoir حتى نتحصلوا على هذا القوام هذا اللي راكم تشوفوا فيه. يعني شوفوا كيفاش راهو مرغمن. شوفوا الله يبارك كيفاش جا. هنا واش ندير؟ نخليه يخمر حتى يدوبلي ال volume ديالو. هاوليك بعد ما خمر، يعني كيما راكم تشوفوا دوبلا الحجم ديالو هكذا. دوك واش ندير؟ نكسر له الخميره. شوفوا الله يبارك كيفاش جا. شوفوا نخلطو مليح. هاوليك الله يبارك، شوفوا كيفاش جا ما شاء الله. هنا نخلطوه حتى يعني هذيك الخميره كامل تحبط باش ما نزيدلوش الماء. ها هنا درت la crêpière تاعي تسخن، ندهنها بشوية تاع الزيت وندوزو نخدمو البغرير مع بعض. cuillère تاعي بشوية تاع الزيت، بسم الله. ودوك ندير، شوفوا كيفاش راه ثقيل، يعني هذا هو البغرير تاع زمان، يجي ثقيل ما يجيش خفيف. دوك يبدا يحل في عويناتو كيما يقولوا، وديما الاولى نعرفوها، يعني ما تجيش bien bien كيما les crêpes. ال deuxième راح تجي ما شاء الله. هاوليك كي البغري تاعنا كيما راكم تشوفوا حل عويناتو كيما يلزم الحال. انا نكملو كامل ونرجع لكم. بنات هاو الموسكوتشو بذوق البرتقال كيما شفتوني، هو داير حاله، نقول لكم بالريحه ديالو ان شاء الله شهيتكم في الجنة. واش ندير له؟ كلمسه صغيرة هنا، نحكم شوية sucre glace هكذا ونرشو رشه خفيفة برك. هنا c'est facultatif le sucre glace البنات، puisque عندنا المعجون، كل واحد كيفاش يحب ياكل المسكوتشو ديالو. هاوليك البغرير تاعنا، يعني كيما شفتوني درتو غير بال hachoir، جا ولا اروع ما شاء الله. ان شاء الله شهيتكم في الجنة. وديما انا عندي هنايا نقول لكم يعني بالمناسبة، انا شفت في الشروق تيفي، شفتهم كانوا يتناقضوا بيناتهم، واحد يقول له انا يما نديرو بالقرفه، الاخرى تقول له انا ما نديروش بالقرفه. نقول لكم القرفه يعني حنا الجزائريين surtout ناس العاصمة اللي ساكنين في العاصمة، القرفه ما يستغناوش عليها، surtout في الشربات. يعني كاين بزاف اللي يديروا القرفه في الشربات، وحنا كل واحد والعادة والعوايد ديالو. انا ما نديروش بالشربات، نديرو بالزبده والعسل، وكاين اللي يديروا غير بالسكر، كل واحد كاين اللي يديروا غير بالعسل، كاين اللي يديروا غير بالزيت. هنا كل واحد على حساب la région ديالو وعلى حساب الاذواق ديالكم. ان شاء الله شهيتكم في الجنة. نجوزو للمعجون ديالنا، معجون تشينا، مادام راهو موسم تاع تشينا كيما راكم تشوفوا la texture تاعو راهي ثقيلة، جا ما شاء الله. شوف هاي، يعني يجي comme une purée. هاوليك وان شاء الله شهيتكم في الجنة، وان شاء الله عوده موفقة. وبالمناسبة انا نقول لكم، نقول مدام دادح مبروك على وليدها، وليدي يوسف تاني اللي نحبو ونعزو. نقول لكم واحد الولد ما شاء الله، ان شاء الله ربي يهنيه ويهني كامل وليداتنا. انا نهني مدام دادح ونهني نفسي، انا تاني بنتي زوجتها، وان شاء الله ربي يهنيها ويخليها كما قال تاج فوق راسي. ما نكذبش عليكم، نقول لكم والله غير خصتني بنتي بزاف، يا surtout اللي عنده عوينه وحده وتروح له، نقول لكم ربي يكون في العون. انا راحت وحده وقعدت وحده، ولكن راكم تعرفوا بلا ما نقول لكم.